بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم على بركة الله تم إكمال غرفة أخونا الغالي إبراهيم من محافظة النجف الأشرف. الغرفة ديكور الملكة، صبغ أبيض حراري، نقش ثقيل، الصاج مالته 5 ملم داخل وخارج، النقش مالتها 6 ملم، رف وتألاقة هنا طلب من عندنا الأخ. هنا هم رف وتألاقة، اليد الدرجة الأولى الثقيل، رفين هنا. تعال طاولي، رف هنا ورف هنا. خلي يشوف الداخل مالته صاج 5 ملم داخل وخارج. ايضا هنا جرارات، جرار هنا، جرار بالاخير، جرار بالزاوية. الشغل مالته كله درجة أولى، صبغ حراري 100%. طاوي تعال طاوي جرار هنا. طبعا هاي جرار فوق الجرارات الاثنين. شوفوا متشرباية عدل بالتصوير. التلوين الكابون الذهبي، حتى الجام 6 ملم CNC، خاص المعرض حمود النداوي. لا تنسون الاشتراك قناة حمود النداوي وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. صور للشازلونات هنا، ايضا الميز سكك، سكة نشتغل الجرار. شازلونة ام المخزن. ان شاء الله ينال اعجابكم، ولا تنسون الاشتراك مرة اخرى قناة حمود النداوي وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد.